Donc, maintenant, on va commencer la saisie de l'étal. D'accord? Donc, vous savez tous qu'il y a différents types de dalles. تقدر يكون عندك اوردي، تقدر يكون عندك دار بلان، تقدر يكون عندك بلانشي بوست تونسيون، تقدر يكون عندك بلانشي دال، تقدر يكون عندك الداس، يقدر يكون عندك البري دال. يعني كاين بليزيور تيب دو بلانشي اللي ممكن انهم يداروا. ياك متفقين معايا؟ ياك فوزيت داكور؟ دابا هاد لي بلانشي هادو يا دو تيب فيهم اون جينيرال. كاين هاد لي بلانشي كاملين qui décomposaient deux groupes. Un groupe bien les dalles qu'on doit calculer, que le logiciel doit calculer. Et un groupe bien les dalles que le logiciel ne doit pas calculer. Tu peux معايا؟ عطوني دي تيب ديال دي دال اللي انا ما باغيش اللوجيسيال يكالكوليهم ليا. الوردي، واش الوردي انت باغي روبو يكالكوليها؟ ما غيكالكوليهاش الوردي. الوردي كيفاش كنكالكوليو حنا البيستور ديال الوردي؟ الطول مقسوم على 22.5 صافي. لونتربريز هي اللي كتجيب الوردي. واش انت باغي روبو يكالكولي لك الوردي؟ ما غيكالكوليهش. دونك الوردي من لي دال اللي في الجروب ديال ما كيتحسبوش. ياك زيدني شي دال واحده اخرى ما كتحسبش. باش نكونوا متفقين، حيت خاصنا نقسموه. حيت باش نعرف انا الغرض لوبجيكتيف من لا موديليزاسيون. هادشي علاش نقول لكم خاصك حتمي في ان موديل دو كالكول خاصك تريزوني بحال القضيه اللي كنا نقولوا عليها ديال الديكاسي. فهمتيني؟ خاصنا نفهموا ان ديكاسي راه سا فيان او ميم اون تيرم دو شارج. ياك فهمتوا لي؟ دونك خاصنا نفهموا le comportement ديال les charges ديال oui le comportement ديال chaque élément. Donc عندنا groupe ديال à calculer. Au groupe ne pas calculer. قلنا من لي دال اللي ما كنبغيوش يتكالكولاو عندي اوردي. ياك ديتني شي دار اخرى انا ما باغيش الروبو يكالكولي هذه، ما باغيش اللوجيسيال يكالكولي هذه كيما بغا يكون. زين لي داس بلوتو لي دال الفيولير سي سون دي دال اللي كيجيو من عند الشركه، حتى هما كيجيو فيها متر 20 في العرض وواحد 12 متر ولا 13 متر في الطول. هما كيجيبوهم مقسمين بيان سور على حسب البلان دو بوز ديالك. ياك وكيجيو تيبوزيو لي دال وكدير une dalle de compression الفوق وسدينا. دونك سو سون دي دال اللي كيجيو بريفابريكي، دي دال كيجيو تيتحطوا طق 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 طق. واش لوبجيكتيف من الروبو يكالكولي الداس؟ لا، ما باغيش يكالكوليهم. زيد شي بلانشي اخر انا ما باغيش يكالكولي فيه. البريدال les prédales ce sont des plaques au lieu d'as تكون فيها غير 1 متر و 20 ديال بحال هكا طويله تكون خاويه من الوسط. البريدال كيكونوا دارات تيكونوا فيها بحال واحد الحديدات بحال هكا باش كنهزوها ونحطوها. غالبا كيديروا 6 في البلان. الا قريتي 6 بلس 6 راه بريدال. بوحدو ماشي انا غنكالكولي هذيك جايه من لوزين كالكولي في لوزين ماشي انا اللي غنكالكوليها. صافي ديبون انت فين بغيتي ديرها. هما كيجيو كيصايبوها لك، كيجيو كيحطوها لك، كيصايبوها وتيحطوها لك على حسب التفاصيل. زيد شي دار اخرى. دابا كنتفقوا حنا كنصايبوا في الجروب ديال لي دال اللي انا ما باغيش روبو يكالكوليهم. واش متفقين؟ لان لي دال اللي غنبغيو يكالكوليهم غندير لهم واحد الطريقه، ولي دال اللي ما بغيهمش يكالكوليهم غندير لهم واحد الطريقه واحده اخرى. ياك واضح؟ زيد شي دار اخرى. بوست تونسيون. دونك لي دال بوست تونسيون راه ما كيكالكوليهمش.
Déjà, le seul logiciel qui est calculé, c'est SAP 2000. Il est. حتى سي بي كا تو كيديروا شي سي با فوا SAP 2000 هو اللي واعر ولكن SAP 2000 غير اللوجيسيال لو بلو فور اللي ديدي او بوبليك يعني اللي كاين في المارشي اما سي دابا قلت لك هاد لي لوجيسيال راه هما غير لي لوجيسيال اللي عندنا اكسي ليهم حنا البوبليك SAP 2000 راه كاين فيما مشيتي الروبو راه كاين فيما مشيتي اما لي زونتربريز اللي كيديروا ابري كونتين سوا صادق سوا مينارا بريفا سوا فيسيني سوا ميغا بوست كاين بزاف لي زونتربريز كيديروا الكونستانسيون ما تيخدموش بهادشي ما تيخدموش لا في لا بالسيك لا والو لا ما تيخدموا انا نقول لك هادوك يلاه بادين لي زونتربريز اللي صناعه كبار كاملين كيكونوا عندهم دي لوجيسيال انترن كامل كيكونوا عندهم دي لوجيسيال ديفلوبي اون انترن ديالهم ما يعطيش تيكون دي لوجيسيال ديالهم تدخل ليه غير لا بورتي تا تيخرج بلاصه داكور دونك هذه لي دونك في البوست تونسيون ماشي حنا كنديروا الكالكول كتصايب انت البلان كتصايب طول لونتربريز اللي بغيتيها ديال لي بري كونتران كتربط لك البلان ديالك شنو فيه دوني وحده ليبيسور ديال لا لان انا شنو تيهمني هو ليبيسور لانني انا باغي ندير الكالكول بالروبو باش ندير الكالكول بالروبو خاصني البوا ديال الداله هو كيصيفط لي ليبيسور ديالو هادشي اللي كيهمني انا فينال داكور دونك فوالا بوست طونسيون زيد شي بلانشي اخر وي بلانشي مدوبلين كدار هذيك سيرتو في لي مول سميتو ملي كيكون عندنا بحال قلتي الجو ان رول ديال غاليري تكنيك جو بونس يلا كنا خدمنا هاني دارني في واحد البروجي المون دار في الربع دو دار وخوا ودار وهذيك لا دار كيدوز فيها الدور كابلات هذا فقع كاستيس هذا ماشي عندي c'est-à-dire qu'on a le genre de on ne met même pas dans on la met une autre méthode. Il y a deux méthodes avec lesquelles on saisit les dalles. D'accord? Ce type de dalle, il est visible. Une méthode est la même. Post tension, pédale, dalle, poutre, on est saisi de la même méthode. Et le groupe, il est saisi des méthodes séparées. فهمتوا l'idée. Donc voilà, خلينا نحط post tension. Maintenant, les dalles que je veux robot qu'il calcule. Maintenant, dalle pleine. Les dalles pleines, je veux robot qu'il calcule la dalle pleine. Je veux qu'il la calcule. Se calculer l'épaisseur, calculer les ferraillages d'IA, etc. D'accord? Dis, une autre dalle. Une autre dalle. Plancher dalle. Le plancher dalle, c'est un plancher qui شبه البوست تونسيون. دابا شنو هو الفرق بين البلانشي دال والبوست تونسيون؟ ce sont des dalles اللي ما عنديش لي بوتر. ما عندكش لي بوتر، داكور؟ عندك بوطو دال. ما كاينش البوتر. كاين غير الداله مسرحه ولا البوطو طالعين. ما كاين حتى بوتر. دونك هذه لا كاركتيرستيك ديال لي دو بلانشي le post tension ou le plancher d'arc. Maintenant, la différence بيناتهم هو أن البوست tension نديرو فيه لي كابل بريكونتين كتعطيني دي زيبيسور صغار و البلانشي دال هو ان بلانشي اون بيتون ارمي دونك يعطيني واحد ليبيسور اكبر من الى درت البوست tension. تقدر تعطيني مثلا اون ليبيسور دو 30 اللي درتو بالبوست tension يقدر يدوز ليا ب 20 ولكن لا ميثود دو كالكول هي زعما ليسبري ديال لا دال هو لو ميم اوتو دال
انت كنخدموهم مثلا في ليزوتيل ولا في البلايص اللي نورمالمون تيكون عندنا الفلويد بزاف، يعني اللي غيكون عندنا الباساج ديال لي شومان كابل، الباساج ديال الفلويد، الباساج ديال لاكلين ديال البلومبري اكسيتيرا. هادوك لي باساج ما كيحتاجوش كنوقعوا في البروبليم الا كان عندنا دي غوطومبي دو كود لي زوبستاكل. ايماجين واحد لاكين جايه ديال لاكلين فوق حتى كتلقى الكونتر نازل، شنو ندير؟ حاجه دير لي ريزيرفاسيون تخرج لي هادي كنوليو في دي كونفلي. اما الا عطيتيه الدالا نيشان خير. دونك لي بروجي اللي كيكون فيهم هاد لي سوسي لي كلينيك، يلاه خدمت واحد البروجي في واحد لا كلينيك، دونك لي كلينيك حتى هما تيكون فيهم الكليماتيزاسيون بزاف وتيكون فيهم داكشي كثير. دونك البلونشي دار ما كاينش لي كود، داكور. دونك فوالا فوتو ديالك ما عمركم خدمتوها. دونك درنا بلونشي دار. هذا بيان سور كاين دوطخ دال بحال مثلا الريتيكولي، مثلا هاد البلونشي اصلا عندهم دي لوجيسيال ديالي ليهم، اللي تنقول ريتيكولي تنقول سي بي كاد ولي تيديرهم وحيد كيديرهم. دونك كاين هادشي اللي كندير. المهم هادو هما لي دار اللي كنخدمو بهم حنا في المغرب كاع الاخر صافي سي كلير بور تو الموند. دابا هاد لي دار اللي nous demandent pas de calcul, ils ont une méthode. Ou les dalles qui demandent du calcul, ils ont une autre méthode. Clair? شنو هي هاد la méthode? Les dalles qui ne demandent pas de calcul, calculent ce qu'on appelle les lignes de rupture. Ça veut dire quoi ligne de rupture? Ça veut dire مثلا عندي دار وحدي بغيت اسيدي عندي بورتي فال دو سونس، بغيت اسيدي النص تعطيني لهادي والنص تعطيني لهادي، هذه هي لين دو رupture. لين عندي مثلا شي عجب بوست طونسيون مثلا بغيت اسيدي انايا بورتي منتلات كذا donc ils sont des lignes de rupture, des lignes. Et ce sont des lignes qui sont la répartition de charge la dalle. D'accord? علاش كنخدموا بهاد لا ميثود؟ tout simplement parce que الروبو هاد لي دال هادو ما محتاجش انا نكالكوليهم. شنو محتاجهم يدوزوا ليا لا شارج لي بوتر، بمعنى اخر يدوزوا لي الثقل ديالهم بلوس لا شارج اللي فوقهم لي بودر اللي حداها. سا ديبون عاوتاني السونس دو بورتو انا كنفيكسي بيان سور صافي كلير. دونك هذا هو الغرض اللي انا باغي نسيدها لا شارج دوز لي لي بودر اللي حداها، هادشي اللي انا باغي صافي كلير. دابا اجي لهذا لي بودر ا كالكولي، هاد لي بودر ا كالكولي nous calculons une méthode qu'on appelle élément fini. On appelle les éléments finis. Élément fini, ça veut dire quoi? Ça veut dire اللي كيرسم ليا هو الدالة، هاد الدالة شنو تيدير؟ دابا باش روبو يرسم لك دالة شحال غنقولوا احتاجينا combien de points on a utilisé pour dessiner هاد la dalle? 4 points. On a utilisé ce point, ce point, ce point et ce point. Vous êtes d'accord? Yeah? Très bien. Donc, il va lancer les calculs. Yeah? Pour هاد la dalle هادي robot il a lorsqu'il va faire les calculs, il va générer des résultats. Lorsqu'on dit résultat, on dit moment, effort tranchant, effort normal, déplacement, avec les résultats. D'accord? Donc, il va nous donner les résultats avec les 4 points. Un peu plus. Maintenant,
si je vous pose la question, le moment max à la date, thinking. Le déplacement max, thinking. Vous êtes d'accord? كتفليشي دابا الراي كيفاش غتفليشي؟ بحال هكا عندك اون دار كيفاش غتفليشي؟ ها هي دار شارجيتيها كيفاش غتفليشي؟ بحال هكا بحال هكا D'accord, non, donc automatiquement, le déplacement max, c'est continue. D'accord? Maintenant, il a calculé هاد لا ميثود هو بالنسبة لي هاد لا كاملة كتعتبر 4 البوان اللي كاينين في كوان. فهمتوا الفكرة؟ دونك هياخد المومون ماكس والديبلاسمون ماكس وليفور ماكس اللي كاين في هادوك لي 4 بوان وغير كالكولي بها هذيك لادا يخرج الكراياج اكسيتيرا اكسيتيرا. الا دار هادشي مشكل علاش؟ لان المومون باش كالكولي لادا راه اني انفيريور للمومون ماكس اللي كاين فينا. دونك الا كالكولي بواحد المومون كي ني با جوست وكنا كان ماشي جوست كبير مي صغير يعني اون فوا غتحط لادا غطيح. فهمتوا لي؟ دونك هذاك الشيء علاش on utilise هاد لا ميثود هذيك on appelle la méthode élément fini. Ça veut dire quoi élément fini? Ça veut dire que كيشد لك لا دال وكيردها بزاف لي زيليمون كيردها بزاف لي زيليمون فتيكري بزاف لي نو beaucoup de nœuds et il vous donne le résultat bien هاد لي نو مومون ديبلاسمون فورمون اكسيتيرا اكسيتيرا اي كي ياخذ الماكس باش تيكالكولي. هذه هي الميثود لانه سي اون يوتيليز هاد لا ميثود جو سوي سور بانه خدا اون كونسيديراسيون لي مومون اللي كاينين هنا ولي ديبلاسمون اكسيتيرا اكسيتيرا. فهمتوا الفكره؟ دابا غتقول لي وعلاش هذه سي بلي جوست لوجيكمون هذه سي بلي جوست لا ميثود دو كالكول في ريزونمون. علاش ليه هادو تا هما ما نديرش فيهم هادي ونخرج انا ندير دوازه؟ فهمتوا الفكره؟ ياك هادي صحيحه ياك؟ دونك علاش انا هادي ما نديرهاش هنا ونخرج ندير دوازه؟ غادي نقول لك كل نو يساوي كالكول ديال المومون كالكول ديال لي فورطونس كالكول ديال البلاسمون كالكول ديال الفور نورمال كالكول ديال كذا وكالكول ديال كذا كل نو شحال هاديك النو هنايا؟ ايماجين عندك بيسي تكتبوا نتوما اي7 والواعر عندكم يكون عندك ار بلس 10 ديرهم كاملين اليمون فيني تكون البيسي في البلاصه. لو نومبر دو ريزولتا il y a beaucoup de résultats à calculer. Pourtant, j'ai pas besoin de faire un calcul élément fini maintenant. Et je vais dire, il vaut mieux alléger les calculs. كل ما نقصتي لي كالكول على اللوجيسيال كل ما سي ميو. Ça veut pas dire que انك ماشي محقق دير هذه المره ما كاينش لك خطا لان دابا جو جوستيفي بور باش الموديل ديالك يكون خفيف باش البيسي ديالك ما يتبلوكاش. فو ميو ناخذ المعلومات اللي انا خاصيني. انا ما خاصنيش هاد المعلومات هنا الوسط ما باغيهمش اصلا حيت انا ما باغيش يكالكوليها ليا اصلا. دونك جي با بيزوان هاد لي زانفورماسيون mais j'ai besoin des informations هنا لا دار بلان يعني باغي لو مومون هنا شحال كيساوي وباغي الديبلاسمون هنا شحال كيساوي. واضحه الفكره؟ سي كلير بور تو الموند ياك؟ دونك هاد لي تيب دو دال غادي نخدموهم لي لين دو ريبتور وهاد لي تيب دو دال غادي نخدموهم لي زيليمون كلي. صافي سي كلير بور تو الموند ياك؟ طيب